لا تؤذي أمي يا أبي. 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 لم لا تسمعها أولاً؟ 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 أمي، أخبري أبي أنك بريئة. أمي، أخبري أبي أنك بريئة. أخبري أبي أنك بريئة. أخبري أبي أنك بريئة. أمي، أخبري أبي أنك بريئة وهو سيسامحك. وهو سيسامحك. وهو سيسامحك. وهو سيسامحك. وهو سيسامحك. بالمير، تعال يا ابن أخي. هيا. بالمير، تعال يا ابن أخي. هيا. تعالي يا ابن أخي. تعال يا ابن أخي. بالمير، تعال يا ابن أخي. هيا. بني، لا تذهب. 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 الباغو، سيدي. الباغو، سيدي. أرجوك لا تبعده عني.
أرجوك لا تبعده عني. أرجوك لا تبعده عني. أرجوك لا تبعده عني. أرجوك لا تبعده عني.